يلا حفظي، مو بس يلا كنكون بالموبايل اقروا، ما بقى لكم شيء. هاي هي، هاي الملاحظة بكل سلاسة، سلاسل 4. شمرتها صارت 5 في 1. مين جبت الواحد؟ الواحد جبته من عبد الواحد. اكو شغله مزعجة، تعالوا خنبع على السواني وياكم. شفنا شوفوا ذيك هاي ذيك لو دجاجه طر الدائرة. ال R انا عندي يعني المفروض انا حافظه، مو المفروض، وانما غصبا عليك تحفظه، غصبا عليك تمشي عفة. يلا حفظي، مو بس يلا كنكون بالموبايل اقروا، ما بقى لكم شيء. حتى شنو شلون كانما روح مثلا تقول له وين بيت فلان، راح يقول لك والله ما ندله، روح لف على ابو المحل، ابو المحل هو يدليك. هنا مثلا يقول لك جد الحد الثامن، يقول لك ماشي روح للحد الخامس، وهو يدليك على الحد الثامن، يدز لك واحد من الجهال يعني R ابنه، يروح يقول لك ذاك بيت ابو النبقه. زين. يلا حبايب.